أيها المسيح الإله، إن البتولة لما رأت ذبحك الجائر انتحبت وهتفت إليك. يا ولدي الكلي الحلاوة، كيف تموت ظلماً؟ كيف علقت على خشبة يا من علق الأرض كلها على المياه؟ فأسألك ألا تغادرني وحدي، أنا والدتك وعبدتك أيها المحسن الجزيل الرحمة. أنا الأم الحزينة، وما من يعزيها، فليكن حياة لطالبي.